السلام عليكم متابعيني، شلونكم شلون صحتكم؟ يا رب تكونون بألف خير وين ما كنتوا تتابعوني. ورجعت لكم بفستان جديد، موديل حديث من فساتين مشغل الملكة للخياطة وتزيين العرائس. شوفوا لي جمال هذا الموديل، طبعا قياسه كبير ما قاعد على الملكانة. كلوشة ستن من النوع الثقيل، اللي حابة تحجز هذا الفستان، فستان جديد ومعروض للبيع والإيجار. طبعا هذا الموديل بأربع ألوان، إن شاء الله راح أعرضهن لكم. باللون الذهبي، وباللون الشويتي، وباللون الماروني. إذا حابة تحجزين اخذي screen وراسليني على الواتساب. فساتين جديدة وموديلات حلوة. طبعا الموديل بيه تعراضه من الخلف. ودمتم في حفظ الله ورعايته.